الله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مرحبا بكم في العدد الخامس من سلسلة أسباب حقيقية لتدهور العمران في الجزائر. كنا تكلمنا على يعني على الايكونومي وعلى الجهل اللي راه ساري، وعلى يعني الأسباب بصفة عامة اللي تأثر على الهندسة المعمارية وتخلينا نعيش يعني في أمور ولا في واقع غير متحضر لا يسمح بالتطور و اليوم ان شاء الله في هذا العدد غادي نتكلموا على يعني على المهندسين المعماريين السلاب اللي كيوم ماركي ولا اللي يعني اثروا وداروا لنا النقله الكبيره ما بين العالم القديم والعالم الجديد اللي رانا نعيشوا فيه من حيث الهندسه المعماريه. غادي نتكلموا على على لو كوربوزي، نتكلموا تاني على الفار ايغو اونريك التو، وغادي نتكلموا على فرانك لويد رايت. هادو دي زارشيتكت علاه غادي نتكلموا عليهم؟ هادو دي زارشيتكت بريميرمون دو فونكسيوناليست. هادو دي زارشيتكت هما كيما نقول لكم السلاب اللي داروا لنا النقله، يعني كاع تقريبا عدد كبير من لي زارشيتكت تاع درك كونتمبوران راهم يدوا عليهم صدير ولا داوهم كوم باز منهم بداو. غادي نتكلموا عليهم حنايا باسكو علاش في هذا الحصه حنا رانا باغيين نفهموا، يعني وما تقدرش تفهم حاجه من التالي، لازم نولوا شويه الرول، نديروا ان بتيت ريكول، un petit aperçu باش تفهموا. جينيرالمون كي نبغوا نشوفوا ان ماكيت ولا بور لابريسي بور ليفالوي بور دوني ان افي، نقولوا مشاريع تقعد تميز بور فوا دو بليزيور كوتي ابوبري سي لا ميم شوز. بون حنا بغينا نتكلموا في هذا العدد الثاني على المهندسين، ونتكلموا يعني علاش وعلاش ثاني لو كوربيزي تو سامبلومون باسكو العبد الضعيف اللي امامكم يعني عندي معلومات عليهم، قريت شويه كتوبه وقريت يعني عليهم، يعني كي نعطيكم معلومات عليهم نفهمكم علاش وكيفاش، ويعني غادي تفهموني غايه الغايه باسكو نعطيكم يعني لا ديفيرونس ما بين لي برينسيپ تاعهم باش تفهموا يعني لاركتيكتور، باسكو هادو سو سون دي اركيتكت كي فون دو لاركتيكتور تو سامبلومون. ونبدو بار لو كوربوزيي. لو كوربوزيي يا جماعه شائع بزاف ومعروف، معروف بزاف. علاش يا جماعه؟ لاخاطش علاش كي نروماركو لاركتيكتور تاعه بارابور باغ اكزومبل فرانك لويد رايت في الباتيمون جونسون عنده دي بيلي شامبينيون بوتو، عنده سكون ابل بيرفورمانس. سي فري l'architecte Frank Lloyd Wright c'est un ingénieur et un architecte à la fois, mais c'est pas obligeant, c'est pas forcément comment dirais-je ان بوان يعني ديسيزيف وين يقدر يكون هذا اركيتكت خير من هذا الاركيتكت لو فات كي لي انجينيور على فوا. علاش؟ باسكو الاركيتكت تو سامبلومون ما يخدمش عليه توجور عنده كوم يعني البي يعني لا سوسيتي تاع انجينيور، ولا عندها الانجينيور اللي يخدم معاه ويبغيه يكون بيرفورمون، ولي زانجينيور تاني سون نوطامون على العالم المتطور وين هادو لي زاركتيكت بانوا صديق كاين لي زانجينيور ميم سون كاليفي. دونك هذا لو فات كي لي اركيتكت وانجينيور فاك على فوا. فرانك لويد رايت هو دار باغ اكزومبل عندك كي نشوفوا لي باتيمون تاعه سا بوج سي بيرفورمون، كاين لا بيرفورمانس. بار كونت كي نشوفوا الكوربيزي سي بوكو بلوس لي فينو ترومبون، سي سامبل، سي يعني كي تشوف هكا ما تحس باللي انت تقول لا هذا اركيتكت سي بوكو بلوس سامبل على شايع. هذا هو الكيستيون يا جماعه، هذا هو نتبان لي بصفه يعني كبيره في لي زاركتيكت تاعنا، ميم لي زيتيديون ميم بارفوا لي زاركتيكت ما فهموش علاش الكوربيزي الشايع واش قيمه عنده هذه كاع هذه القيمه بارابور لي زوت اركيتكت. تو سامبلومون يا جماعه باسكو إلي ان اركيتكت. وكون كونت دي لاركتيكتور الجانب يعني المميز فيها ولا الاهم فيها هو الفن، والكوربيزي كان عنده فن، كان عنده هو الفن يا جماعه سوفون يعني في كل الاحوال ما يتعلق بالرساله. الرساله تاع كوربيزي كانت قويه. هو عاش في وقت اللي انتشرت فيه يعني الثوره الصناعيه لا ريفولوسيون اندستريال اي سي زيفي انكونفي ولا نيجاتيف سادي لا بوليسيون لا دونسيتي. سولون كوربيزي في هذاك الوقت الانسان سادي لوم devenait guidé par la machine. دونك هو لو كوربيزي النظره تاعه في هذاك الوقت قال بلي الانسان تحكمت فيه الماشينه لا ماشين اون جينيرال، وما ولاش ليبر، ما هوش ليبر وما ولاش عايش في بيئه اللي تسمح له باش يكون لو بياناتر باش يكون الاز ايتترا. دونك سكيل دونك هو على حسابه بغا كومون ديريج اترافير لاركتيكتور تاعه اترافير ان برينسيپ اللي كي فا انتربروندر بور رياليزي سي بروجي كلشي يكون او ميم طون اون ريبونس ا سيت بروبليماتيك كي ا يو ليو في هذيك ليبوك. دونك شدار قال انا لا يلفو روند الانسان لازم نرده، يلفو روندر ولا سدير ريوريونتي ولا مانيش عارف انا ريافيكتي لوم
à des conditions nature. Les sociologues ont défini son principe comme suit, c'est-à-dire l'ensoleillement, verdure et l'air pur. شنو معناتها؟ c'est-à-dire هو بالنسبه لكوربيزي في هذاك الوقت طغات يعني لي زيفي تاع لا ريفوليسيون اندستريال كيما قلنا من التلوث يعني les conditions de vie qui insupportables devenaient beaucoup plus techniques. La machine ما عندناش انسان وين يريح وكيريح في داره ما يريحش مليح دونك لو روندمون ميم في الخدمه فهمتني فاهميني في هذا لو سونس. دونك شادا قال بلي انا لا لازم الانسان نرده لي كونديسيون ناتور كيفاش بروبوزي لا باغ اكزومبل في الباتيس تاعه في لا كونستركسيون في الميزون ils disent ce qu'on appelle le plan libre. C'est-à-dire, علاش plan libre, tout simplement, باش minimiser les cloisons في l'habitation, علاش باش permettre plus d'aération, par exemple, dans les espaces, et surtout plus d'éclairage. الانسان كيكون فيه زين كاع نهار مبلع يخدم يخيط جو سي با انا كونفيكسيون ميتاليك ولا تاع الحديد ولا ومن بعد كي يروح للدار يلقى روحه حاجه كاع اخرى. زيد قال لنا لونسوليمون باغ اكزومبل هذه الماكسيموم ديكليراج ان ماكسيموم دونسوليمون. زيد كي نقولوا فيرديو سادي لي جاردان ابروكسيتي لي جاردان دونتري اكسيتيرا. دونك هو اش يدير يقول باغ اكزومبل زعما الجاردان علاش دي كونديسيون ناتور سا ديبو ليكيليبري. انا كاع هذاك النهار وهذاك الانسان هو يخدم سي تكنيك لا ماشين اكسيتيرا من بعد يلقى روحه كي يروح للدار يلقى لا فيردور ان بتيت اسباس هكا بتي جاردان يريح فيه سي ليكيليبر. زيد كوم ريزولتا كيكون عندنا ان انسوليمون و لير فيو والفيردور يكون عندنا لير بيور فهمتوني. دونك سولون لوي هو فهم يعني le dysfonctionnement, la problème, il a élaboré une problématique sur laquelle il a amené des solutions. Et quand on parle de solutions, c'est très important. علاش اي انسان بالمفهوم المطلق بالمعنى المطلق ما يقدرش تقولي انا باغي نتطور، انا باغي نولي باغ اكزومبل باغي ندير سبور، باغي نولي انا باليش انا باغي ندير كونكور، باغي ندير الشامبيون دي موند، صدير باغي تولي باغي تزيد حاجه اون بلوس ما تقدرش تزيد اون بلوس الوغ كو باغ اكزومبل لو كور تاعك ما يسمحش. باغ اكزومبل راك مريض، ما تقدرش واحد زعما باغ اكزومبل مريض دونك مريض ستان نيجاتيف نقص، ما تقدرش تقول بلي انا باغي نحوس نتطور منه وانت مريض وعندك مشاكل باغ اكزومبل ولا ماكش اليز ولا لا. il faut le rétablissement، c'est-à-dire لازم تريح، لازم تريكيبيري، لازم تولي في ليطا نورمال. كي تولي نورمال عاد تخمم باش تتطور وتزيد وتافونسي ومنها سي لا ميم شوز. لو كوربوزي قال لك الانسان راه في نيفو عيان لازم نرده في دي كونديسيون ناتور اكسيتيرا. وهنا يا جماعه هذه هي الماتير سكون ابل لي سوليسيون، c'est-à-dire l'amener des solutions aux problèmes existants est prioritaire de dire ou de concevoir quelque chose de beau. زعما تقول لي بلي باغي ندير حاجه وباغي ندير نشرب اني في هكا وهكا فهمتوني. على بها جماعه كي نقولوا لو كوربيزي كان عندها ميساج والميساج تاعها اللي تي كلير و سابوي سور لا c'est-à-dire l'amener des solutions aux problèmes existants في هذاك ليبوك. وهنايا الاركيتكتور يعني تكسب اهميه من حيث انها on parle plus d'architecture ولا دي ميزون لا كونسيبسيون بحيث اني نبني سكنه وندير هنا سيجور هنا سي هذوك الصوالح فداهم. هذيك الصوالح سي ماشي لاركيتكتور يا جماعه، هذيك الصوالح سي الاركيتكت تاع بريمير راني يقدر يديرها، يقدر يدير لك بلون منه ويخدم وتنيغوسي معاه لا بدل لي يكبر منه تادابتي و فوز اريفي ا ريزولتا. مي لاركيتكتور نيشان بيرمون با سادير ليشيل انترناسيونال سي هذوما الصوالح سادير كيفاش ننتقلوا من الاركيتكتور من حيث انها بناء محض ومن سادير معنى هذاك المنحط تاع البناء ومن كي ندير لها وكذا، لا ننتقلوا بها بحيث ان نجيبوا دي سوليسيون ونجيبوا حلول ونقترحوا حلول للمشاكل الواقع المعاش. هذا هو هنايا وين الكوربيزي شاع وكسب شهره. ويعني سي ايمان باسكو علاش يعني كونطون بار يعني الانسان اللي يخمم في الناس هذاك تاع هذاك الوقت ويقول باللي هادو راهم مش عايشين غايه ومن يخمم عليهم سي ايمان سي ارتستيك فهمتوني. هذا هو الفن يا جماعه، لازم تكونك حساس لونفيرمون راك عايش فيه، لازم تعرف اناليزي ابيرسيفوار مش عارف انايا يعني ديمونتلي هذو لي بروبليماتيك فورمولي اون بروبليماتيك اكزيستون تحوس عليها هذا باش تحاول تقول لي نزيد وندير نطور وندير خلايا فوالا. دونك وزيد والشيء اللي اكد الشيء اللي نهضره هو ان الكوربيزي معروف اللي ان ارتيست تالونتيو صدير اللي بانتر اللي بلاستيسيان اللي سكولتور اللي يعني الفن يدور في دمه يعني يتنفسه عايش فيه. دونك
Malgré ça, c'est-à-dire هو par exemple في la sculpture, mais il n'arrête pas à déformer les choses. يقدر مش عارف انا ان بيبلو مش عارف نحت هكا صغيره ويكبرها يديها يديفورميها يبدلها منها. بصح في كي جا في الباتيمون لا، في الباتيمون ما قال باللي باغ اكزومبل انا ما نزعقش، انا خصني نبني نيشان، انا خصني نبني سادير لا كونستركسيون تاعي مانيش باغي سادير كيفاش نفهمكم بالمعنى البسيط. هو غلب تو سامبلومون، غلب الميساج تاعه اللي بغى في الميساج تاعه، غلب انه يجيب يعني حلول للمشاكل المقترحه هذاك الوقت، اكثر من انه يبين لاسبي فريمير غوغاردي موا سادير نعرف ندير القلايه ونعرف. فهمتوني؟ وهنا لاركتيكتور اوبتيان فورسيمون يعني دو لامبورطونس. فوالا لو كان ننتقلوا يعني الارفال ايغو اونريك التو، معروف يعني الفار التو. Alvar c'est un architecte finlandais, toujours de la première génération. Alvar Aalto, par exemple, je te fais la différence entre Corbusier, l'ensoleillement, verdure, l'air pur. قبل ما نتكلموا على ننتقلوا Alvar Aalto, كاين اللي يقول لك بلي لا، البرانسيب تاع Corbusier c'est des fenêtres en bande, c'est le plan libre, c'est les rampes, il dit les rampes par exemple, بزاف ما يديش يدرج pour هادو tout simplement هادو des principes constructifs résultant du principe هذا ensoleillement verdure l'air pur. يعني حنا نهضروا لاركتيكتور يا جماعه، انا باغي انني نوصل نديشيفري لكم كيفاش هادو لي برانسيپ جاو تاع لي فينيتر اون بون. كي نقولوا بلي هذا لاركتيكت راه باغي ان ماكسيموم دونسوليمون، راه باغي ان ماكسيموم دو فيردور، ماكسيموم دو لير بور، شنو معناتها؟ راه باغي يحل بزاف. سي نورمال كو في لا فاساد ليبر انديبون دو لا فاساد انديبون دو لا ستركتور نوطامون في لي بورطافوت ندار، يقدر يدير دي فينيتر اون بون. صدير لا فينيتر اون بون ميجات ماشي عجباتها لا، باسكو هو بغى ان ماكسيموم دونسوليمون، هو اترافير لا فينيتر اون بون بغى ان ماكسيموم دو كونتاكت دو فيزواليزاسيون دو لا فيردور اللي كاينه في الاكستيريور باش الناس تبروفيتي منها. هو اترافير لا فينيتر اون بون الماكسيموم دوفيرتور يقدر يكون لير بور. هو اترافير لا فينيتر اون بون اي لي بلون ليبر، ما كاش لي كلوازون اترافير سادير le béton qui a permis, c'est-à-dire, les cloisons, la pierre moulable, etc. Il voulait, c'est-à-dire, le plan libre, c'est-à-dire, l'insecte libre, il يتحرك في la construction تاعه، في l'habitation تاعه libre, etc. يكون عنده le choix، يكون عنده un maximum d'éclairage. ما تقوليش البرانسيب لا هذا سي هذا مي كنا حنا في البريمير اني لاركتيكتور ولا قبل ما ندخلوا كنا نعرفوها. سادير لي فينيتر بونط سادير سي فري، هادو انت تقول لك بلي حاجات اللي تتعاود هي برانسيب لا يا جماعه. حنا هنا نتكلموا يعني الاركتيكتور ميشن يعني بمقدار الفن، يعني الاركتيكت كي كومون الى رياجي بارابور ا سا سوسيتي بارابور ا ان تو سامبلومون في هذيك ليبوك تاعه. فهمتوني؟ وبالتالي فenêtre en bond ou plan libre ou construction, même la construction c'est pilotée par exemple la cité radieuse. هو quand il l'explique يقول انا رفدت الباتيمون تاعي ودرتها سير دي بيلوتي pour permettre la continuité de la vie même au-dessous du bâtiment. Ça veut dire شنو معناتها؟ Ça veut dire هو par exemple il est tellement مع la nature, il veut favoriser sa présence et tout, genre il veut pas déranger هذيك l'emprise تاع الباتيمون ما يديهاش كاع غير لي بيلوتي. فهمتوني؟ وزيد هو il a mis en évidence à travers la pierre moulable, c'est-à-dire le béton armé tout simplement في هذاك الوقت. كيف comment dirais-je, la mer il voulait mettre en valeur، c'est-à-dire شيء permettait هذا البيتون armé. هذا الشيء اللي ما كانش كاين من قبل، c'est-à-dire la construction en pierre et tout لازم الحيط يطلع من الفونداسيون يطلع بس à travers بالبيتون l'utilisation du béton ou la mise en œuvre تاع البيتون armé قدرنا نبنو سير دي بيلوتي. وهادو بيان سور الحاجه ام الاختراع. هو كما قلت لكم بغى ينقل الانسان من حاله لحاله وبغى يستحفظ على لا ناتور. وهذا الشيء اللي راني نقوله تاكده لا فيل فيرتيكال. سي فري بروجي ما ترياليزاش ولا ما يهمنيش، انا يهمني النظره تاع الاركتيكت صدي لا فيل فيرتيكال. شنو معناتها؟ بغى يبني دي تور هكا فورم دو بلوس هكا يبني طالعين ويقول باللي بور بيرمن ليبيري ليسباس فير غير لا فيردور اللي يبقى، وعندي دي تور طالعين اوليو باش لا كونسيبسيون تاكل ليسباس يعني سيطال سور لوريزونتاليتي لا تطلع اون فيرتيكاليتي. فهمتوني؟ هذه هي. زيد ننتقلوا دروك الفار التو سي ان اركتيك فنلندي. جماعه واللي يميز الفار التو يعني كومون ديراج انا اركتيكت يعني كيما
مانيش باغي نقول هذاك التعبير تاعنا باسكو كي غنفهمكم. يعني الفالور تو سامبلومون سي ادابتاتيف. كيفاش ادابتاتيف؟ ما عندهاش لابور تاعه برينسيبال، ما عندهاش، يعني عنده لابور تاعه برينسيبال بصح الداخل في الموبل هو اللي يصنع الموبل، هو يدي كومون دير سي لادابتاتيف معناتها. هو ستاندرد سي فونكسيوناليست يعني بصح شغل باغ اكزومبل يديفلوب البروجي تاعه اللي ديفلوبي اوتور دون ايدي دي بروجي اللي تبان فيه بزاف. كاين لا ميزون لوي كاري، وكاينه لا ميزون لا فيلا ميريا ولا عرفتي كيما نسيت اسمها. الفيلا ميريا تو سامبلومون كاينه واحد السونتينال فايت في واحد غابه في لافوري. ولا سونتينال السونتينال هذاك لو سونتينال سادير الممر الضيق هذاك تدخل تما الفيلا تو سامبلومون elle fait forme de L منا و ان ال واحد اخر en forme de L toujours. فهمتوني؟ ce sont deux ailes qui entourent un espace. فهمتوني؟ وكون جيت تشوفوا البروجي تاعه سيتي كوا، قال انا نبلع على السونتينال، نبلع عليه سادير كومون دير جو دون بار لو دو جابريت ولا نلم ولا جو دون سور ان اسباس تاعي فير ثاني و كونتينيتي سور لوتر لا فوري. فهمتوني؟ يعني كومون دير هذا هي الفكره. يعني يسادابت بارابور ان انفيرومون دوني، يسادابت باغ اكزومبل هو الفاردو كونت يل كونسوا ان بيبليوتيك تاع هذيك المعروفه ثاني نسيت اسمها، هيلسانكي بيبليوتيك على هيلسانكي تاع قال البيبليوتيك اش معناتها بيبليوتيك؟ باغ اكزومبل بيبليوتيك سي ان كونسونتريك ولا ان اسباس ولا تاع معرفه اكسيتيرا تاع علم اكسيتيرا، وين الانسان لازم له يقرا، لازم له يكونسونطري في لا ليكتور، لازم له الكالم، مازال ما لازمناش يكون يعني الناس اللي فيها برا ما لازمش ديرونجي تو سامبلومون واش هذا دير لك ليراج زينيتال صدي من الفوق، دي لونتيرنو يدخل لنا لك ليراج ناتوريل تاع من الفوق، وشاو لي بانو اوليو باش دير فيهم دي فينات ولا ديرهم افوغ مبلعين كاريمون باش يقدر يستف فيهم مكتوبه. فهمتوني؟ يعني عنده اوتور هاد ليدي ولا الفونكسيونير ولا يديفلوب ليدي تاعه، وعنده تما كوم برينسيپ تاعها باينه سي لا فيزيون دو ليدي دو لا فورم اي دو لار دو فيفر. عندها هنا كي نقول لكم لار دو فيف جماعه صادي الفونكسيوناليزم الداخل تاع لي فيلا تاع اللي يديرهم ولا اللي كومون ديريج مدروس بشكل رهيب. عنده واحد لي شيفر، انا الحمد لله ماشي التوفيق تاع رب العالمين توجور قدرت ندي شيفري لا فيلا ميريا، وليت قبل ما نقول لكم هذه كي دايره منا نقول لكم شحال فيها 8 متر 4 متر. ماشي لي جيني تاعي لا، انا جو في كو صدير انا في الحقيقه كيما قال لكم كيما يقول اينشتاين انا ما نحلش اينشتاين شي يقول واحد المقوله مشهوره مليحه، يقول بلي انا ما نحلش المسائل المعقده باسكو انا اجيني، لا انا نحل المسائل المعقده باسكو نقعد فيها بزاف، نكونساكري با مال دو طون في هذيك المسائل، نقعد تنفهم علاش. هذا هو يعني الانسان كي يبغي يدير مجهود يبدا يوصل للنتيجه. وصلت وين دي شي فيت لا فيلم سي فري ماركي كان لي كي تشوفها نتايا تحسبها باللي زاد دي فورم بيزار ولا كلش مدروس، حتى اللونغ اللي داير بواحد لا فورم مدوره هكا عندها مين جابها، وسي غولاتيف بارابور كاع لونسوم تاع البروجي، بارابور لورينتاسيون تاعها، بارابور لو نومبر دو فنات اكسيتيرا. فهمتوا؟ هذا الشيء ما نقدرش نفهمه لكم في فيديو في كاميرا هكا، يعني سي كومبليكي، سو سون دي كالكول افونسي بور اريفي على لا فورم هذيك. على بها سكون ابل لا فيزيون دو لا فورم، لا فيزيون دو ليدي دو لا فورم اي دو لار دو فيز. على بها كلمه فورم عندها في البرانسيب، هذه كلمه فورم سولينيها وعاودها باسكو تبان لكم نتوما بلي مخدومه هكا ديكروشمون منها، بصح لا اللي ايتودي افيك دي كالكول تري افونسي، ماشي كالكول تاع جيني سيفيل، لا كالكول باغ اكزومبل انا كي ندير اون ال هكا رايحه ريكتونغولار منا وباغي اون ال وحده اخرى منا بور فورميلال، اسكو لازم يكونوا زوج كيف ولا واحد صغير على الاخر، ولا صغير على الاخر بشحال هذيك النسبه، والانتقال باغ طول على العرض شحال انسي دو سويت. هادو دي كالكول بور اريفي ا اون فورم دوني كالكولي ايتودي، هذا اللي يبرح فيها الفار الطو. نزيد ننتقل باغ اكزومبل للارشيتكت واحد اخر اللي هو فرانك لويد اللي هدرت عليه. البرينسيپ تاعها يا جماعه هو لارشيتكتور اورغانيك اي ليكستونسيون دي زانتيريور فير ليكستيريور. هذه هي هو باغ اكزومبل يسانسبير ميم دي فلور، ولا يقول لك كيفاش هذه فلور كبيره من الفوق واقفه فوق نتيجه هكا خفيفه نورمال تديها الريح تروح وتجي فليكسيبيتو. هو وصل وين انسبيرا سيرتو في الباتيمون جونسون اللي قلت لكم عليه، هذوك لي بوطو شامبينيون كي كاباسيتي باش يرفدوا بزاف، ودار تيست
كان يعني متيقن من الشيء اللي كان داره، وكل شيء وصل وين دار ستركتور اون فورم دو لوزونج، يعني كيما يقول لك استوحى من الطبيعه. زيد ثاني المعروف عليه فرانك لويد رايت هي انه يخلي لا فيرتيكاليتي لا فيردور، سادي تو سكي ارب باسكو جينيرال تو سكي فيردور ميم الحشيشه صغيره تطلع سي فيرتيكال، فهمتوني؟ ميم من الحشيش ولا تو سامبلومون الفيردور هذيك غومبونت اللي تتسلق تطلع، فهمتوني؟ دونك هو يبني لوريزونتاليتي، هو يبني كي تشوف لي كونستركسيون تاع نظامو بوست مودرن اي تو سادير لي تواتور انكليني، تشوف لا لوريزونتاليتي تشوف ريبيتيتيف. علاش؟ باش يخلي لا فيرتيكاليتي باغ اكزومبل لا فيردور لي زاربيتو. هنا نتفكر واحد لارشيتكت الجيريان هو بروموتور و ارشيتكت على فوا، il a réalisé il a réalisé la maison cascade. La maison cascade c'est vrai متحدي فيها دي يعني دي بورتافو امبورطونت كي فلوت هكا في ليونير اي تو، مليحه تري بون انيسياتيف، زعما واحد يريبيتي حاجه هكا سي بيرفورمون اي تو. بصح انا تبان لي السيد ما فهمش، باسكو ماشي ما فهمش، ماشي قضيه نقد جماعه والدول، لا ماشي قضيه كريتير انني قضيه زعما راني باش نفهمكم. باسكو فرانك لويد رايت كي بنا لا ميزون كاسكاد كان عندها ان انفيرونمون دوني تاعها هي، هو كي يبني هو متعلق بزاف من لا ناتور، دونك كي بنا لا ميزون كاسكاد مع لا ناتور لا فيرتيكاليتي يجي سي تو ان تو. هو لا ريفليكسيون تاعه في لا ميزون كاسكاد باسكو النهر يفوت تحتها ولازم يشوفها اكسيتيرا منا سي تو ان تو يا جماعه. هو لابور تاع لارشيتكت بارابور هذاك لونفيرونمون ناتوريل بيزاج ناتوريل اي تو كان عندنا مدروس، بصح السيد اللي عاودها هنا في الجزائر دارها غير وحدها وما كانش دونك حنا كونط اون فو ريبيتي كيلكو شوز il faut que l'on le comprend، c'est-à-dire لازم نحصروه نفهمه نيشان باش كي تعاوده يجي يعطيك ريزولطا لو ميم اللي شي ولو قريب ريلاتيف. بصح باش تعاودها وحدها على ميزون كاسكاد وما تعاودهاش لونفيرونمون تاعها، ما تكثرش لي زارب كيما دارها لارشيتكت انيسيال تاعها صدير لارشيتكت فرانك لويد رايت. يعني هنايا تو سامبلومون ما نقدرش نقولوا بلي السيد فهم لارشيتكت، فهمتوني؟ هذا الشيء وارد يعني جماعه يعني كيما نقولوا نقد ولا قضيه نقد هذا شخص واحد، انتم الاخرين ماكش مقتنعين سي بروبليم تاعكم، يعني انا الشيء هذا اللي نهضره متاكد منه. زيد لو كان تاني نكملوا يعني لي لارشيتكت هادو علاش باريزوم علاش كي تروماركو البرانسيب ايتو، انا ما كتشوف نهضروا على حاجات امور كبار، يعني الانسان اللي كيفاش يبغى يجيب يعني افضل ما في الطبيعه يديرها في الباتيمون، هو فرانك لويد رايت لارشيتكتور اورغانيك والاكستنسيون دي انتيريور فير الاكستيريور. بيان سور راك تعرف تو سكي دي تيراس تو سكي هادوك لي بورتافو لي بالكو كي سون فول كي فلوطونير هذيك هي ليكستنسيون، سادير ميم في الصالون بارفوا راك داخل عندك ان ميور فيو ولا ان ميور بروفيل من الاكستيريور من ترافير لي بي فيتري اكسيتيرا. لا سيناتور تاع الكوربيزي كيفاش دي لا سيناتور، شاك ارشيتكت سيلاب عنده سيناتور تاعها. لا سيناتور تاع الكوربيزي يا جماعه هذيك لا بورت بيفوتونط اون بلو، كي تشوف لا بورت بيفوتونط من بكري مديوره تاع بلو فيها هكا لا بانتور بلي هذا البروجي داير كوربيزيو، هذيك سكون ابل سي لا سيناتور دارشيتكت في البروجي. سادير كي نقول لك لا سيناتور دارشيتكت على بالي بلي باغ اكزومبل فرانك لويد رايت ما يعرفوهاش، بصح je sais pas ولا يدون با يعني دانتيري باش يعرفوها، بصح لازم تعرفوها كي واحد اللي مهتم بالاركتيكتور وبغى يفهم ويعرف، باسكو قضيه فهم قضيه فكر. الاركتيكتور باش تنجح فيها وتعطيك كلشي لازم تفهم باريزوم هذا الى شاع وهذاك الى شاع وهذاك معروف وهذاك معروف، فهمتوني؟ باسكو ميم في لي زيترونجي حنا كي نقولوا سادير لو طو تاع لا ريوسيت داركتيكتور بارابور لي زاركتيكت اترونجي باركو اي بلوز الفي بارابور اون الجيري، سي فري. بصح لي زاركتيكت سيليبر اترونجي يتعدوا على الاصابع، يعني ماشي كاع اللي يقراو في ليترونجي سيليبر، فهمتوني؟ دونك هادو لي زاركتيكت اللي هضرت عليهم انا التروا تاع لا بروميير جينيراسيون سون دي زاركتيكت سيليبر، سون دي بيونيي ميم. دونك الا هما نجحوا لازم تعرفها في كلش. هو لا سيناتور داركتيكت تاع لو كوربيزي قلتها لكم هاي سي لا بورت بيفوتونط بلو هذيك، ولا سيناتور تاع فرانك لويد رايت. انا نطرح سؤال نخليها لكم انا نعرفها بالحق، ولا سيناتور داركتيكت يعني تاع الفاراتو نعرفها ثاني ونخليها لكم سؤال، يعني الا الانسان اللي مهتم ولا يقول لي بغا يديها الكومونتير ولا
قال ها هي لا سيناتور صدي شي لا سيناتور. ندخل الكونستركسيون نغمض عيني من برا ولا نشوفهاش ولا ما نشوفها ولا صدي دو تيل سورت وين نشوف عفسه نعرفها بلي هذه هي تاع هادي، نعرف بلي اللوتير تاعها شكون دار لا كونستركسيون. هنايا نتنتقلوا جماعه، كنت وعدتكم بلي نقول لكم كيفاش تعرفوا ارشيتكت مليح ولا ماشي مليح اون جينيرال بارابور. صدي انت باغي تبني فيلو وباغي تبني يعني خاصك ارشيتكت مليح، خاصك كي دير تعرف كي دير تختار كي دير يعني تكون سير بلي هذا الارشيتكت اللي غادي تختاره يعني ارشيتكت مليح. تو سامبلومون كاين كاين ماتير ارشيتكتور صدي لا براتيك لا ريفليكسيون. كاين دو سونس. كاين يعني لازم الارشيتكت يكون متوفق فيهم. كاينه وحده اهم على من الزوجه. نبدو من الاولى من حيث الاول يعني لا فيجيلونس. كاينه سكون ابل الاولى يعني شوف الزوجه نبدا بالزوجه. الزوجه سي لو باغاج. شاقرا هذا شي يعرف شي ما يعرفش لي برينسيپ دي زارشيتكت لي زيتود اللي منا يعني لارشيتكت لو باغاج يعني لا ليكتور المطالعه تاع لي كتب تاع لا ميزاجو تاع دروك تاع لي ماتيريو باغ اكزومبل فاهمين. صدير يكون على عين باش اللي راه كاين دروك لي ماتيريو لي نوفو بروسيدي دو كونستركسيون بزاف صوالح هادو يعني المطالعه ولا كيما نقولوا المعرفه الكوميل سي الباغاج شرا تشارك راه تشارك شاك تعرف فهمتوني. وكاينه لا ريفليكسيون يعني لا بون ريفليكسيون هذه اهم. لا ريفليكسيون شنو معناتها؟ انت تجيب ارشيتكت باغي يخدم لك باغي يدير فيلا شابه فيلا شابه يجمع كيف تعرف الارشيتكت مليح في ليكسبليكاسيون تاع البروجي تاعها. كي يدير لك فيلا ويدير لك الا جا دار لك بلان وجا قال لك بلي منا صالح ومنا سيجور ومنا الاخر ومنا عارف بلي il faut qu'il arrive يعني لازم يعرف لازم يوصل يقول لك باغ اكزومبل كومون دير انا لازم يعرف يوصل لازم يتحس باللي السيد راه عارف شنو يدير كوم كيفاش. لازم تعرف يقول لك علاش درت صالون عارف سيجور ولا صالح علاش درت الكوزينه هنا باغ اكزومبل ولا الكراج. لازم لا جوستيفيكاسيون. وهذه ما تجيش معاه تجي من قوه الملاحظه. انت كي دير بروجي ولا ان تيران كاين ان سيبور دو ريفليكسيون نقولها ان سيبور دو ريفليكسيون دو تيران. علاش لازم تعرف التيران وين جاي. لازم لارشيتكت يرماركي جواري كي راهم بانيين. لازم يطلع على يعني الطو ولا مانيش عارف تاع لا بينتور في هذيك لو سيت اللي راه كاين تما. لازم لارشيتكت يعني البيرفورمانس تاعه يعني لا بويسونس داناليز. لازم تعرف تاناليزي. لازم تعرف يعني باغ اكزومبل من لاناليز ماشي غير لونفيرونمون هذاك ايميديا تاع البروجي لا ميم العقليات فهمتوني. ما نقدرش نفهمها لكم بصح يعني الباغاج ولا يعني قوه الملاحظه لوبسيرفاسيون يعني كيفاش لارشيتكت يكون كومون نديرش كونسيون بارابور بوين نيجاتيف تاع لو سيت باش كيما قلت لكم باسكو لاميني دي سوليسيون بروبليم اكزيستون في هذاك لو سيت اي بريوريتير باش تقول انا نعاود نسقميتو فهمتوني. كيفاش لارشيتكت ايماجيني باغ اكزومبل نفهمكم زعما باغ اكزومبل باغي نديرو واحد باتيت بريفي عنده بريفي باغي طبيب ولا باغي يدير كلينيك عملكم جماعه كلينيك كي نديرو لا كونسيبسيون تاع كلينيك عندنا لي شومبر عندنا لاسبي ايجينيك كي سامبوز عندنا لو كالم كيفاش لي شومبر اون بلان صدير كيفاش اون ميليو اوربان دونس دي شومبر ناس ترقد سون زاد ديرونجي منا فهمتوني. خلونا ندوب الفيتراج ونبلع لا مانيش على هذه كان على امور واحده اخرى صدير ديرونجمون في الليل صدير لا فين تقعد ينبلعها في الليل اللي ما يفوتوش الناس ما يكلاكسونوش ما يديرونجيوش. المهم صدير هنايا باغ اكزومبل لونطا صدير لو بوين كلي تاع البروجي جماعه ماشي لا فاساد صدير لونطري تاع البروجي لابروش من تبدا ماشي من لا فاساد يبدا من الفونكسيونمون تاع البروجي صدير تبدا من الداخل. علاش باسكو سي بريوريتير فهمتوني. صدير يفو ديتيرميني لي بريوريتي. عطيت ديكسون عطيتكم اكزومبل كلينيك. علاش كلينيك باسكو كلينيك كومون ديريش متعلقه بوكو بليس كاين دي باغ اكزومبل لي سال دوبيراسيون ولا متعلقه بوكو بليس بليكيبمون. قال انا باغ اكزومبل عندي اون ماشين دو سكانر هذاك الانسان اللي يدخل فيه يخش لهاد الماشين باش تخدم نيشان وعندها دي ريونمون اكسيتيرا سي بوكو بليس تكنيك فهمتوني. لازم نشوف لا ماشين كي تخدم. لازم نشوف لي مالات كي يخدو كي يدخلوا اسكو لازم نوضو ما لازمش اسكو سال داتونت اسكو وين يبدل ايتو. يعني لا كومبلكسيتي في الفونكسيونمون تاع لي ديفيرون اسباس بارابور ملي يدخل الانسان حتى يوصل يدير باغ اكزومبل سكانر هذيك لا ماشين عاود يخرج بريم يعني بريم بارابور لي زوتر كوتي فاساد استيتيك فهمتوني. باغ اكزومبل انا